السلام عليكم خوتي حبابي، كي دايرين؟ لاباس بخير الحمد لله. نتمنى تكونوا احسن ما يرام. توحشناكم بزاف. اش كتعاودوا؟ هاني الامور الحمد لله، الله يبارك فيكم. معكم رشيد ديال الحلويات اللي بغينا نقدموا لكم واحد الوصفه، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. الوصفه سميتها حلوه الكاس. هي كتجي بحال هي كاطو، كتجي بحال الملفاي، بصح ماشي ملفاي، بحال تجي غير بحال الشكل ديال الملفاي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. بغينا نجربوها معكم. كتجي غزاله وزوينه وبنينه، غتعجب الاطفال. كندير فيها الشوكولات. المهم على بركه الله غادي نعطيكم الطريقه، نعطيكم المقادير. نتمنى ما نتحاشموش معكم يا ربي العالمين. الله يخليكم لينا ديما. على بركه الله غادي نعطيكم دابا المقادير ان شاء الله. بسم الله. عندنا هنا واحد 4 البيضات، وعندنا هنا واحد 2 خمارات ديال الحلوى 15 غرام، وعندنا هنا كاس تاع السكر على حسب 150 غرام، وعندنا هنا واحد دانون عادي ولا فاني، وعندنا هنا واحد كاس تاع الزيت، وعندنا هنا واحد قبصه ديال الملحه ضروريه، وعندنا هنا واحد 2 خماره لافاني بيضه، وكاين 6 الكيسان ديال الفرينه عبرناهم وخويناهم هنايا. على بركه الله دابا غادي نعطيكم الوصفه ان شاء الله. بسم الله. المهم في الاول غادي نضربوا البيض، غنديروا بيض مع السنيده، غادي نضربوه مزيان. عاد غنديروا الزيت، ومورا نديروا دانون ولا فاني، ومورا عاد غادي نديروا الطحين والخماره. المهم غادي تشوفوا معنا الطريقه ان شاء الله. خليكم معنا. هاو بعد ما ضربنا البيض والسكر، دابا غادي نديرو الزيت، كاس تاع الزيت ديال العنبه، وموراها غادي نديرو دانون كيما قلت لكم طبيعي عادي. المهم دانون غادي نزيدو عليه دانون، دابا كيعطي واحد النسمه زوينه دانون. موراها غادي نديرو 600 غرام تاع الفرينه، 600 حتى 700 غرام، المهم على حسب الفرينه. دابا غادي نديرو الطحين، ما نديروش خطره واحده، نخلطو بلا شويه، وغنديرو الخماره مع الطحين. الخميره ما كنديروهاش في الاول، نجمعوها شويه هاد المعلقه ونكملو باليد. هي على ما نص 600 غرام انا غادي تجيني شحال. ستمية غرام انا جاتني هي هذيك، جاتني عبار هو هذاك 6 الكيسان ديال العنبه اللي درت. عبرتها بالكاس وعبرتها حتى بالميزان. هاي لاباط ديالنا جمعناها، هي تعجنت على بركه الله. دابا غادي نقسموها على 3 وغتشوفوا الطريقه ديال الخدمه ديالها. غادي نسرحوها بحال الملفاي، وغادي نديرو لها الشيكولات ديال القوطي.
شيكولا ديال الدهن ديال الاطفال. وغادي نوريكم الطريقه ان شاء الله. على بركه الله. ديك العجينه حنا قسمناها على 3. هي الاولى، هاهما 2. غادي نسرحوا هاد الاولى ونوريكم الطريقه دابا. غادي نجيبوها مقاده نيشان مع البابي باش يجيو بحال قد قد. ما تجي رقيقه، ما تجي غليظه، خصها تجي رقيقه. وغادي نديرو الفرشيطه باش ما تنفخليناش العجين. لاحظوا معنا مزيان، تبعوا غير الطريقه، نتمنى تجربوها معنا. ندوب الفرشيطه ولا نشفاش. انا عندي هاد البيكيت، تقدر دير هاد الفرشيطه باش ما تنفخش العجينه. دابا غنديروها في الصينيه. هاي دابا لاباط ديالنا سرحناها في الصينيه كما كتشوفوها مسرحه. قسمنا العجينه على 3 وعدنا استعملت هاد الشيكولا ديال الدهن ديال الاطفال. غادي نديرها في الوسط، غادي نحاول ندهنها كامله بهاد الشوكولات. نفس الطريقه غندير 3 ديال الطبقات. انا عندي السباتو، غادي نستعمل السباتو ديالي. غير بشويه باش خصها تكون جاريه شويه هاد الشيكولا. الا شفتوها جامده سخنوها شويه في البوطه باش تجيكم ساهله. ها هي مشاهدينا الكرام، درناها كامله دابا بالشوكولات. كما قلت لكم الديكور كتجي بحال الملفاي بصح ماشي ملفاي، ما كتجيش حلوه بزاف، ممكن تجي زوينه حيت فيها الشوكولات غتعجب الاطفال بزاف في الدار. وغادي ندير الطبقات الاخرى اللي بقاو ليا نفس الطريقه. غادي نسرح لاباط الاخرى وغادي ندير لكم وغتشوفوها معنا، وعاد غادي نديروها في الفران طيب. زايدين احنا زدنا عليها الطبقه الثانيه، حيدنا البابي. غادي نديرو تاهي عاوتاني بالجرار باش متنفخليناش. تاهي غادي نديرو نفس الطريقه والشوكولا. تاهي غندهنوها بالشوكولات. احنا درنا الطبقه الجوجه، دابا غادي نديرو عليها الطبقه الثالثه وغنديرها طيب فوق الفران. ومن طيب غادي نزوقوها بالشوكولات وغتشوفوا معنا الطريقه. انا متاكد بلي غادي تعجبكم هاد الملفاي. حلاوه الكاس كتجي بنينه بنينه وبزاف، حيت فيها الشيكولا غتعجب الاطفال ديالكم. مشاهدينا الكرام، هي دابا درنا الطبقه الثالثه. دابا غادي نديروها في الفران طيب مده 20 دقيقه وغادي نخرجوها ان شاء الله، وغادي نزوقوها وغادي نقطعوها لكم وغتشوفوها معنا. نتمنى تعجبكم يا رب العالمين.
اعزائي الكرام، هي طابت لنا هذيك لاباط اللي قلنا لكم كما كتشوفوا هي طابت. دابا غادي نزوقوها. عندنا هنا الشيكولا بيضاء ذوبناها، عندنا الشكلاط غادي نديرو لها واحد معلقه ديال دانون طبيعي باش ما تكسح لينا الشكلاط. نخلطوها معها مزيان. ها هي ندير واحد شي دانون باش تولي عندنا خفيفه، باش ما تعذبناش. غادي نخويها فوق الطاط. كما قلت لكم الديكور كنزوقها بحال الملفاي، بصح ماشي ملفاي، هادي كتسمى حلوة الكاس. دابا غنديرو الشيكولا بكحله. نخليوها تبرد في الثلاجه واحد 5 دقائق، وتقطعوها كيف ما بغيتو نتوما، مستطيله ولا مثلاثه كيف ما بغيتو. هادي ما فيهاش لا كريم ولا ما تحمض ما والو، نديرها بحال الكاطو. ها هي كما شفتوها معنا. دابا غادي نديروها في الثلاجه تبرد وغادي نقطعوها. مشاهدينا الكرام، ها هي دابا ملفايه قطع لنا من الجناب ديالها، باش ديك الجناب ديالها يقدروا يكونوا محرقين قلعناهم. انا قطعتها مربعات. راني قطعتهم غير صغيورين. ها هي نزيد نقطع لكم الاخرى. نتمنى تجربوها معنا. كما قلت لكم راه جات بنينه. الا قلت لكم بنينه راه بنينه. بصحتكم وراحتكم، واللي بغا يذوق يجي مع حبابي. هي الحلوه ديالنا وجدات. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. ها هي راه ماشي ملفاي، هادي راه حلوه الكاس. نتمنى تنال اعجابكم ان شاء الله وتجربوها معنا في الدار مع الاحباب والاصدقاء. ولا عجبتكم الحلقه تاع اليوم ديروا لنا جيم وديروا لنا لايك باش نقدموا لكم الجديد. شاركونا مع الحباب والصحاب. بصحة والراحة، معكم ديما رشيد، وديما ان شاء الله مع الجديد. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها معنا في الدار اللي تعجب الدراري الصغار، وحتى الكبار غتعجبهم. ما فيهاش لا كريم اللي تحماض ولا فيها او شوكولا طابت معاها من الداخل. بصحتكم وراحتكم، وبسلامة عليكم في الحلقة الجاية ان شاء الله مع الجديد. بصحة وراحة والى اللقاء.